بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ننادي النوبة يعدان باللي غيدودنا يحمل سنة تكتيوين دي تاريخي عبر التاريخ، يحمل لك ليش ويموت فلاس ويقوف لي الكل قاعد يبغى نتشن، ويحمل كذلك دينيس الإسلام، ويحمل الإسلام بعد ميت يفهم خاطر الإسلام دين إديوسان باش أسدير الكرامة ينسيو مذان، باش أسدير ثيل اللي ينسيو مذان، باش أسدير الحرية ينس يساد باش هذيك فلوس الباطل، يساد باش هذي لي العدل غير وراون ادم بلا ما يخزر اللغه نسن نغار اللون نسن نغار الجيز نسن يدير كل الصفات العرضيه يقلا قرا سعونة القيمه باش نفرق سيسنت ديال البشر. أدنيني وقيل لي ونيس ذا ملال يفا أزقوا ناضا زقوا يفا فركان، لا سيدي ربي النادي يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. دقيق فهم وجود النغض الدين اسمي فهم المعاني الحرية، المعاني الكرامة، المعاني تللي يديوسها رسول الله صلى الله عليه وسلم، يديوسها ولا ربي باش تنتي زرع ذي القاع، باش تنتي زرع يري مثلا غاولا تفندقس. ولهذا عوامل الانتصار وبقاء شعبنا فوق هذه الأرض القرون غير كل نزمر نتيد نجمل ذي أربعة. ثم زواروث شعبنا غيقرر باش هذه لي وكلاقي ذاك الإسلام، هي أرض الإسلام موش أرض نتاع أي جهة أخرى. ذوثني غيتي وقفنا في رسول الله صلى الله عليه وسلم ننذ وقت دينا وقت ذاك لنا. ولهذا كانت سيادة للشعب في هذا القرار، نان ذاك لاقي موقوف على الإسلام، ذاك رسول الله صلى الله عليه وسلم وري اللي ويزمرنا ذي جاد اللي لا مراقين حشاون يبغان أذي ينكر الحقيقة. العامل ويسين ينسلم زايرين يحمل كاليس ويقفل لي الكل أين يعدم فلاس باش هذي يقيم كاليس، خاص إلا وين دا يفاق إلا وين دا يروح، ولكن الأمنية ينس باش هاد يغال رواكاليس. ولهذا ويا الشغاليس يخدم إذن الكل ما الحركة العمرين ما الحركة الثقافية ما الحركة الاقتصادية يخدمن ويخدموا جدودنا ذي الحوايج غادي تبقينن باللي ديون الشعب ونسعى النية باش هادي يجي كاليس ونسعى النية باش هادي هاجر نا باش هادي يبدل ثمور. سيزيك نبنو خامن سودغا، سيزيك نبنو خامن سوين إيجادن سوين يتطافن سلساس يصحان ونسقفيثن سقف يصحان. معناتها وين راه يبنون فدارت وين راه يبنون خام سوين يصحان سوين وريتساورا واضو سوين ورنسو دارا. معناتها الذي قارن كيني وقي ذكالي وذاك راه قيمة غورلي وين دار روحها. وحتى ما يتغربوا زايرين يروحوا لبرا الأمنية ينس مكان يغال ثمورتيس حتى يمرت يدياوض الحق ربي باش هادي توفي ثمورتيس. وقيد يون العامل مقر أما كني يوقفن ذاك الإنسان في الدين الإنسان كذلك ضحاني كل حياة إنسان باش تقيم ذاك الإنسان. العامل الثالث يسيدي قراو جدودنا عبر التاريخ رغم الصعوبات
ثمطوط تزايريت ثمطوط تزايريت يقلان تحمل الدريا ثمطوط تزايريت يقلان حتى ولو يغاب ورقاس ننسى تاريقي من باش سنتلقم ثمو سنين يوراويس سنتلقم امكارا حب نكال سنتلقم امكارا حب الدين سنتلقم امكارا حب نير كل المعاني يفي متفق وجدود النغ باش هذه يعيش السنت معاني الحرية اللي المعاني الكرامة المعاني القدر المعاني التيدس المعاني الديني صحان المعاني التضامن المعاني المعيشة يري مذنن عند لا رحمة عند إلى الأمان بالخصوص المعاني يكسر فضل العدوان أجدود أنه يكره العدوان ويد الاحتفالات يخدم الاحتفالات ماشي أماكن يتقارن كرا خاطر ننتصر فلان نروح اونفاي يعني الجهة من الجهات خاطئ ويد الاحتفالات يخدمن دي العوايد نسن سعنتي كل علاقة الدين سعنت العلاقة كل وكال ينايرني غيد نوفا كني ديون المثال أقبور ديون الاحتفال أقبور جدودنا دي يناير ديوت مغرب ديوت الاحتفال ديوت المناسبة بكال خاطر ذا سكواسا جديد يقبدون يوم 14 جونفي بالحساب الإفرنجي يبدو غيمير خاطر سني شغل تفوك تسني كشمو زاد يسورزي يقفدا يسورزي فواس وتقابلن الغشيس الخير تقابلن الاحتفال تقابلن الكرم تقابلن السماح التسامح تقابلن باش كني اسنديف كسيدي ربي اسكواس العالي خاطر هكذا هنا الى عمر يتحيل في معيشتي سفياض الى عمر يتحيل في مدن الى عمر يتحيل في راد يخدم فلاس نغادي يتساغى شرايين شرويه ديونو جدود يحملن اكاليس ويربط ويقنتها معيشتي سالوا كاليس ويخدم كاليس والزرام دي التاريخ امزروي اقفور قرنص واقي سي لو غروني دو لا روم واقي يعني اذا خوفي لا روم المدنيك تساوينا غورنا خاطر وين يحملنا كاليس يخدميت وين يحملنا اكاليس هذه خدمير كل المعاني يسالس يذوم وكالني يسالس يذوم الخيرني سواقين يسيد نخدم يسيد يناير اذا العامل النظام المعاني يقول كل الناض ثمطوط تلعب الدور ذي باش هذه يقيم وجودنا باش هذه يقيم هذه يقيم وكالنا هذه يقيم مزروينا هذه يقيم تاريخنا خاص يغاف ورقاس خاص يموت ورقاس خاص يروح يبعد ورقاس لاسباب من الاسباب نسات يقيم قيم ثمو سنين وراويس ثمو سنين غتروح دي الجيل الجيل الى ان يرث الله الارض ومن عليها العامل ويس 4 عيدود النار خاص يتصل ويا خاص يتغرف باش ياوي ثمو سنين عرويض باش ياوي المعاني عرويض نار باش يخدم ثلاث مرات باش يخدم عند نظام ولكن ذي المحال باش يذوب ذي قوياض ذي المحال باش يذوب قوياض يقيم الشخصيينس يقيم يحمل لغينس يحمل دينيس ويحمل اكاليس ذي المحال لين يعدن الكل في عبر القرون سنت المعاني يقين يسيك تعيش وجودنا عدو ثايون المثل باش تسفهمها المحنة قالوا ثاني ساعة داك الاستعمار فرنسا اسمي تبدا فرنسا قال تبدا تخدم يغرباز النيو يغرباز النيو يقارني زايرين تاروميث إلا يون نسن دارومي قارناس أندري سيرفيي إلا يسعي شي قسنطينة 1912 يكتب ديوت كتاب قارناس لو بيريل دو لافونير خطر المستقبل خطر المستقبل ينادي المقدمة إلى بريفاس كتاب تاقية خاطر يمير فذاني زايرين كتشمنا اللي كولا لو غرباز فرنسا قارن تاروميث يناد ويجي قارنا كاكيد غربازنا
تقارن طاروميث وأخذوا منها نصف المعرفة إن دومي انستركسيون إناد، ولكن خاص قارن طاروميث قولا ونسن حاشا الديني قلان، قولا ونسن حاشا محمدي قلان، قولا ونسن حاشا القرآني قلان، خاص قارن طاروميث ولكن إلى روفيوز يرفضون أي سلطة أوروبية ما لم تكن هذه السلطة سلطة إسلامية. إنك ذويقي غرا يمثل الخطورة علينا في المستقبل، ذويقي راه يسوفغن، ذويقي غرا ديكنا غورنا يباس هذا على الجهاد باش سوفان دي ثمورتاكي يخدمي 1912 1913 السوفغيتي تكثفت 53 40 سنة من بعد ذلك أين كني دينا سيرفيا دي قسنطينة بضنا غورس في أول نوفمبر 54 إيجاد النية خسارة تاروميث خاص الوثائق النين كتبها كني ستروميث، ولكن كتبتن صروح الدين صروح الإسلام صروح رسول الله صلى الله عليه وسلم، ونناد باللي ثمورثاقينا ماشي فرنسا، ثمورثاقينا ماشي النصرانية، ثمورثاقين وقفي سفر رسول الله صلى الله عليه وسلم محروب فيها، فكان الحق ما قالوه وأعلنوا الجهاد مكن دينا إن ذو أراد يعلن فلنا الجهاد في يوم من الأيام، وناند باللي ثمورثاقين أسقيم مكني إتفغاني مزورة أسقيم ذي الوقف رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولهذا اسمي دي بعض الاستقلال 62 فندير كل مدن الأنشودة أني سي عبد الرحمن عزيز الله يرحم ربي يسي قارية محمد مبروك عليك والجزائر رجعت ليك، خاطر يمشوا مني عرضنا تساوين ولكن ورسمرنا لا تساوين هكذو دي الناس الخطير، هكذو دي الناس نقرر ثمورثاقين لا إله إلا الله محمد رسول الله، ثمورثاقي القرآن العظيم، ثمورثاقي أسقيم تسين سلمت، ثمورثاقي أسقيم كني تيفغا وجدود الجدود إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.